السلام عليكم. اولا كنقول ميرسي وميل ميرسي الناس كاملين اللي صيفطوا ليا دي سونتين دو ميساج pour me soutenir et pour me donner aussi leur avis par rapport à ce qui s'est passé اللي حضروا وكانوا كاينين صحاب. اختك عبرت عليك وانتي ما مزياناش وشريت الصداع وداك الشيء. عافاكم اللي حدا الدراري الصغار ما يعاودش يدخل لهاد لا ستوري الجايه. سيروا تقودوا، سيروا شنو تقودوا نتوما والانسه الجليله اختي والانسه العفيفه اللي قالت لي البارح حضرنا في التليفون فيا لو كوبان وقالت لي moi je fais 5 prières Dieu sait. واخا حبيبه Dieu sait مهم شي ديك البنت سمعوا لي مزيان. صدقوا او لا تصدقوا سيروا تقودوا. Elle mérite amplement ce qui s'est passé. ولو كان غدا نعاود نتحط في نفس الموقف avec un autre ami et ou une autre amie اللي باقا ما دارت في الطاجين ما يتحرق وطاحت في حصله كارثيه بحال هادي غنعاود ندير لا ميم شوز وانا فرحانه ومفتخره براسي. دخلوها للمكرره ديالكم. دونك صحابات اختك ما اختك هذيك المشكل ديالي مع اختي مشكل عنده 20 عام والفاهم يفهم ان لو كان نجي اكلاتي لا رياليتي ديال الوضع ديال الخاوه نصدمكم. الله هاودي نقدر نخليكم بلا نعاس مي ما غنفيكتيميزا على حد لان انا اللي حليت داك الباب كنعرف نسدو كيف كنت سديتو وكيف ساداه على ناس اخرين وكنفضل نبقى هنا حيت يمشي داك راس الخيط ديال الجراره ملي كتكون مخربقه وباغا تستعمليها وما كتلقي بالك الرويس وكتبغي تجري وكديري بناقص هو اللي غندير دابا انا سي با لا بين نجر داك الخيط اونكور موان في لي ريزو سوسيو. لو كان جار الخيط راه فين غيبانوا المشاكل ديال اسماء بيوتي وفين غيبانوا المشاكل ديال ندى حسي وفين غيبانوا المشاكل ديال صوفيا وفين ويلي وليني ما غنعطيكمش هاد لو بونور. ما غنعطيكمش باش دوزو تكملوا الكونفينمون. Ça reste entre moi et elle et لو كان تسولوني باسكو قبيله سولتني une copine قالت لي لو كان تحطي une phrase على ce que tu ressens. vous savez ce que je ressens. تخيلوا الداخل ديالي كانوا فيه طعنات وهذوك الطعنات مع السنين خيطتهم ودرت لهم الدواء والبيتادين الضوء الحمار ودرت لهم ميديكاسول. هذوك الطعنات لداخل صافي انا يسحب لي براو. اشنو وقع avec دوزنا شهر ونص ensemble et on s'est découvert un peu plus انا وياها et tout ومهم 3 points de suspension avec ce qui s'est passé اخر مره. هذوك الطعنات حتى شو وقع داروا باق تفرقعوا بالدم وهذا هو الاحساس اللي كنحس به au fond de moi. الطعنات كلهم اللي دازوا depuis 20 ans عاودوا تحلوا بحال شي سيزاريان تحلات ولا شي فتحه كيقول لكم ولا راه تحلات لي الفتحه وراه داكشي اللي وقع لي انا. فوالا صحابات ما درتي واحد الغلط سيروا تقودوا ودخلوها لكركم. سيروا تقودوا. vous n'avez rien à me dire, vous n'avez aucun conseil à me donner. وشكون نتوما اللي تقولي مايا درتي غلط انك تقولي ماشي سوق تصيلتكم. دخلوها لراسكم. الا خاصني نخسر الهضره باش تفهموا جو بونس كوني ان بوبل كي ادور تخسر الهضره باش كيفهم. الراي ديالكم خليه عندكم ما سولتكمش في كل فوتر. وما تبقاوش الله يخليكم ما تبقاوش تخليو ولادكم الصغار يسمعوا لي ستوري ديالي. اون في دي ستوري ديال لي زادولت الهضرات لي زادولت كتبقى بين لي زادولت ماشي انت خاشي حداك ولادكم ما دايراش لي زيكوتور تجي ما كتخسر الهضره حنا الدراري الصغار. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.